السلام عليكم. راني ندير في هاد la vidéo juste باش ن répondi على les messages و les publications اللي راني نشوف فيهم sur Facebook، soi-disant انا كنت في ملهى وانا منافق والناس تسب فيا وتعاير فيا بلا ما على بالهم واش كاين. Donc انا راني ندير في هاد la vidéo juste باش ن répondi لكم ون répondi لكاع الناس ونفهمهم واش كاين. هذوك التصاور، دوك انا journaliste كنت نخدم في sujet على التبراح. كاع على بالنا بلي soi-disant رانا في عز التقشف، ما كاش دراهم، ما كاش منا ما كاش منا. انا نشوفوا باللي في الملاهي الليلية كاين عفسه اسمها التبراح، يصرفوا دراهم 100، 200، 300 مليون، donc peu importe. انا كنت نخدم sujet على التبراح. دوك انا journaliste لازم عليا نجيب des images vivantes، نجيب صور حيه من المكان تاع ال sujet اللي راني نخدمو. Donc par exemple كي نخدم sujet تاع دعاره لازم نجيب les images تاع دعاره، ثم نروح للاماكن تاع دعاره. نخدم sujet على المخدرات لازم نروح وين كاين المخدرات. خدمت sujet على التبراح والملاهي الليلية، obligé عليا نروح لهذوك البلايص. ما رحتش باش نسهر، mais رحت باش نخدم عليهم، نقول عليهم وماشي فيهم باش الناس تفهمني. Normalement اي فهمتني. وهادوك التصويره هذيك ولا التصاور هادوك، دوك انا كي كنت خدام تما مع الخرجه قالوا لي نتصوروا معاك، ما نقدرش نقول لهم لا لا، obligé ما نتكبرش على الناس منا. تصورت معاهم وهذيك ال position دوك والله ما على بالي كيفاش ندارت. انا التصويره نسيتها كاع وما شفتهاش même pas حتى اليوم. راني كيما نتوما، كيما بالك كاين عباد مخلوعين، انا راني مخلوع اكثر منكم، والله غير راني مخلوع اكثر منكم. كي اتصلت بالطفله وهدرت معاها قالت لي يا ودي سرقوا لي تليفون وخرجوا لي تصاور. والله ما على بالي، كيما انا كيما نتوما. واش حاب نقول لكم، دوك اللي سبني وعايرني بلا ما على بالو واش كاين، والله غير كيما نقولوا صافية كي الحليب، مسامح دنيا اخرى. واللي دافع عليا ربي يحفظه ان شاء الله. وكيما نقولوا راني درت هاد la vidéo juste باش ن expliquer لكم باللي واش صرا صرات غلطه. انا الحمد لله يا ربي ما نتكيف ما نشرب ما نسطل ما والو، والله ما نتوشي حاجة من هذوما. واللي راهو يقول عليا منافق ويروح لهاد البلايص، اذا كاش نهار شافني واحد في بلاصة كيما هادي يقول والله غير jamais ما دخلت لهم، à part كي رحت نخدم على هاد ال sujet هذا ما كان. واش حاب نقول لكم خوتي، يعطيكم الصحة و j'espère تفهموني. حاجة واحدة اخرى، partagez هاد la vidéo باش كيما نقولوا يلحق le message لكاع الناس، s'il vous plaît.